How are you, my dear students? I hope you are all fine. Our video today will be about research paper rubric, and with you, Dr. Samar Yousef, PhD in Science and Microbiology, Biology teacher Sam Alex. Please take your notes during watching the video. Please immediately after watching this video, right-click your desktop, choose New folder, and name it Research. Open this folder, right-click New Microsoft Word document, name it Cover Page. Then, another word, name it Cover Page, Table of Contents, Figures and Tables, in Abstract, Introduction, Literature Review and Theoretical Analysis, Conclusion, Recommendations, and finally, Literature Cited. So, now you have 8 files inside the Research folder. Let's start with the cover file. The cover is on the first page and contains all needed information as follows in a table: author's name, emails and codes, group number, school name, grade level, semester, and finally academic year. Title. Choosing the title is the most important step in preparing your research, because what about if your research is excellent, but your title doesn't engage the reader? So, the title must contain the purpose of the paper and the end scope. The title must be accurate and specific to the paper purpose. للتوضيح هستعين بورقة من أوراقي البحثية والمنشورة على ResearchGate، وده موقع من المواقع العلمية الموثوق بها. My topic was enzymes. زي ما بعضكم هيكون مختار topic من ال5 مواضيع المقررة عليكم، زي الالترناتيف انرجي او البولوشن او ندرة المياه او وسائل علاج مشكلة التكدس السكاني او استخدام الاتصالات لمواجهة الأوبئة المرضية. بعد ما اخترت التوبيك كان لازم اختار تايتل، وزي ما هو مطلوب منكم ان انتم تختاروا تايتل، فوقفت مع نفسي وسألت نفسي بعض الأسئلة، واللي هي كانت عبارة عن أنا هشتغل في إيه في موضوع الإنزيمات ده؟ هل أنا هشتغل برودكشن إنتاج إنزيمات؟ طيب إيه اللي هيميز البرودكشن بتاعي عن باقي الإنزيمات الموجودة؟ إنها هتبقى thermostable enzymes، ثابتة حراريا. طيب هو أنا هنتج كل أنواع الإنزيمز ولا إنزيم معين؟ لا، أنا هشتغل على نوع معين واللي هو كان اسمه استريز إنزيم. طيب هنتجه ازاي ومنين؟ هل هستخدم recombinant microorganism ولا هستخدمه هنتجه بطريقة chemicals؟ أنا هستخدم recombinant microorganism. So this thermostable enzyme will be recombinant enzyme. طيب هنتجه في كمية صغيرة في فلاسكة 50 ملي ولا هنتج لتر ولا هنتجه في large scale production؟ فأنا اخترت حاجة وسط، هنتجه في 3 لتر fermenter، فالبرودكشن هيكون in 3 لتر stirred tank bioreactor. طب هنتج الانزيم بس ولا هعمل له purification تنقية، وهبتدي اعمل له كمان characterization هعين الخصائص اللي بتميزه عن باقي الانزيمز؟ وعن طريق اجاباتي للاسئله دي وصلت للعنوان اللي انا هنشر بيه البيبر بتاعي، واللي كان عباره عن thermostable recombinant esterase production in 3 liter stirred tank bioreactor purification and characterization. وبالفعل تم وضع العنوان ده، والبيبر حاليا منشورة في جورنال اسمه Biotechnology Journal. ولما بفتح البيبر بلاقي اسم الجورنال اللي منشورة فيه، والجورنال ده بيكون له حاجة اسمها ال RF أو Ranking Factor، وطبعا كل ما بيزيد ال RF كل ما بيكون أفضل. تاني حاجة لازم اخد بالي منها هي المؤلفين. فلو بصيت على الأوثرز هنا هنلاقي ان بعضهم موجود عليه A ستار وبعضهم موجود عليه A وبعضهم موجود عليه B. فور اكزامبل الدكتورة نادية عبد المحسن سليمان A ستار لأنها هي دي الكورسبوندنج أوثر ودايما بيكون موجود الإيميل بتاعها. هنلاقي مؤلفين زي بروفيسور دكتور ياسر رفعت عبد الفتاح
وانا اسمي سمر محمد يوسف. موجود علينا ايه ودوت لان احنا من ضمن الناس المنفذين فعليا للفكرة وشغل البراكتيكال. وطبعا شغل البيبر ده تم في معمل دكتور ياسر رفعت عبد الفتاح. من ضمن المشرفين على البيبر كان دكتور ايهاب راغب الحلو، وعليه الليتر بي، وبنلاقي ان الليتر بي دوت بيindicate ان هو شغال في Botany and Microbiology Department Faculty of Science Alexandria University. تالت حاجة مهمة جدا لازم ناخد بالنا منها في أي بيبر هستخدمها كريفرنس عندي، إن أنا أشوف تاريخ النشر بتاعه. فلو بصينا هنا لتاريخ النشر بنلاقي مكتوب إن الارتكل دي received في 10 أكتوبر 2014. بعدين بتاخد الوقت دوت اللي الإديتور فيه بيبتدوا يعملوا لها ريفيجن أو مراجعة، وخلصت المراجعة بتاعتها في 19 نوفمبر 2014 وحصل لها acceptance وتم نشرها في 27 نوفمبر 2014. وطبعا لازم الدراسات السابقة اللي هستعين بيها تبقى في ال10 سنوات السابقة للبحث بتاعي وتكون peer reviewed. وعلشان نعرف peer reviewed publications أو اللي هي referred journals أو بيقولوا عليها scholarly journals، دي عبارة عن articles written by experts اتكتبت عن طريق خبراء and reviewed by several other experts، وكمان اتراجعت عن طريق العديد من الخبراء في نفس الفيلد، في نفس التخصص، في نفس المجال. يعني لو شبه البيبر بتاع في الانزيمز دي لازم تكون حصل لها ريفيو عن طريق expert in الانزيم فيلد، وكمان تكون مكتوبة او الاوثرز بتاعها يكونوا متخصصين في مجال الانزيمز. فلو بصينا هنا هنلاقي ان من ضمن الاوثرز دكتور ياسر رفعت عبد الفتاح ودكتور ايهاب راغب الحلو. هنلاقي ان الاوثرز دي ليهم publications و working on these related projects في مشاريع بحثية ليها علاقة بنفس مجال البيبر دي. كمان هسأل نفسي العديد من الأسئلة واللي منها هل هي اتكتبت عن طريق سكولر زي ما قلنا عن طريق باحث علمي في نفس المجال ده، هل هي التوبيك بتاعها ده اتراجع بواسطة خبراء في نفس الفيلد. طيب الاستراكشر بتاع البيبر ده هل الاستراكشر بتاعها مكتوب بطريقة علمية بمعنى في abstract و introduction material and methods result and discussion. How it is written? It is written in a formal or public way. Abstract بيمثل 15% من الريسيرش، والمفروض انه يكون في حدود من 250 ل 300 كلمة، ويكون brief مختصر و understandable without reading the entire work. بمعنى ان انا بمجرد ان انا اقرا الابستراكت افهم الموضوع كلية او ابقى عارفة الموضوع بيدور حوالين ايه. في نفس الوقت يكون عندي excitement و desire ان انا اتعلم اكتر عن التوبيك. لازم يكون brief وفي نفس الوقت بيبين لي overall purpose الهدف العام للريسيرش بتاعي، وكمان prior research findings and major research conclusions. والwriting لازم يكون professional علشان نقدر ان احنا ناخد distinguished. لو اخدنا example abstract of my paper, I start it with sentence about the importance of thermophilic lipase or esterase to attract the reader. أهمية إنزيم استخدام الاستريز الثابت حراريا هذه الأيام، وذلك لاستخدامه في مجالات التكنولوجيا الحيوية. تاني جملة كانت بتتكلم عن البيربوز أو الهدف الرئيسي من الدراسة، واللي هي كانت بعنوان It was thus aimed in this present study to optimize the enzyme on large scale production to purify and characterize the produced enzyme. وبعد كده بدأت أتكلم عن الميجور research conclusions. طبعا انتم في الجزئية دي هتتكلموا باختصار عن ملخص النتائج اللي وصلتم بيها
من الدiscussion والاناليسيس للprior researches. هنلاحظ ان scientific writing بيكون in passive voice او المبني للمجهول. example، لما جيت اتكلم عن ان انا عملت cloning للجين فقلت the gene was cloned directly. هنلاحظ ان اسفل abstract بيكون موجود في حاجة اسمها الكيوردز. الكيوردز دي او الكلمات المفتاحية واللي لو انا استخدمتها في اي محرك بحث هستطيع ان انا اوصل للبيبر. For example, in this paper, recombinant esterase, histidine, tag purification, and stirred tank bioreactor. Introduction بتمثل 10% من الريسيرش ومفروض انها تكونتين من 400 ل 500 كلمة. Include topic sentence و thesis statement to introduce the purpose and the scope of the paper. كمان المفروض يبقى بتكون بتحتوي على من 3 ل 5 أسباب أو حقائق. بتكونكت at least على الأقل 5 STEM subjects، وناخد بالنا إن هي إن ال 5 STEM subjects learning outcome of the current semester. We mean with current semester the second term supporting your research. A brief conclusion about the research, not the findings. لو أخدنا example introduction of my paper, I start it with the topic sentence, which was microbial sources are superior to plants and animals for enzyme production, and this can be attributed to the ease with which they can be mass cultured and genetically manipulated. So it is the topic sentence. This topic sentence أو الجملة اللي بتتكلم عن الموضوع الرئيسي وهو ال production of enzymes من microbial sources. فدي كانت الجملة الرئيسية في الموضوع. بعد كده هتكلم عن thesis statements واللي المفروض بتوضح ال purpose وال scope of the paper. واللي كانت عندي هنا large amounts of such enzymes are required for fundamental studies as well as for biotechnological application. إن أنا محتاج كميات كبيرة من مثل هذه الإنزيمات علشان أستخدمها في المجال التطبيقي في التكنولوجيا الحيوية. بعد كده لازم أنهي الانترودكشن ب brief conclusion about the research not the finding. بمعنى conclusion على الأبحاث السابقة. أنا في الانترودكشن يعني أنا لسه ما عملتش findings، ما بقاش عندي حاجات أنا توصلت لها، ولكن أنا بتكلم عن conclusions لدراسات سابقة. فاتكلمت هنا قلت إن both physical and biological factors are quite different in a fermenter and in shake flask. Moreover, controls on the reaction in a shake flask are extremely limited, while in a fermenter such controls are almost limitless. وعلشان كده لأن هو لقوا إن في الفرمنتور هيبقى أفضل accordingly results obtained in a shake flask should be taken only as preliminary indicators. يعني الدراسات اللي بتتعمل في شيك فلاسك دي بتكون دراسات بدائية indicators بس اللي هي ان في activity ولا لا، ايه هي conditions الرئيسية علشان الأورجانيزم ده يحصل له growth. For successful industrial production and must be verified in studies carried out in fermenter. لكن بعد كده لازم نخليها في fermenter وبناء على conclusions دي تم في هذا البحث في هذا الريسيرش تطبيق البرودكشن ده in a fermenter. literature review and theoretical analysis، ودي بتمثل 25% من البحث، والمفروض ان هي ما تزيدش عن 2000 كلمة، تكون في حدود من 6 to 10 pages، ودي تعتبر اكتر جزء في البحث ممكن ياخد مني وقت ومجهود لان هي دي البحث الرئيسي. بتinclude citation من 5 ل 7 prior researches of the same topic، وزي ما اتفقنا المفروض انها تكون peer reviewed paper، واتكلمنا عن ال peer reviewed. تاني حاجة المفروض ان انا اعمل discussing و analyze لل finding of prior research.
بمعنى ان انا اشوف ايه هي نقاط القوة ونقاط الضعف دي، ده في جزء الدسكشن prior research، وكمان اعمل لها analysis، والاناليسيس ده المفروض يكون supported ب scientific law و theories، ويكون provide evidence of learning transfer of the STEM subject learning outcomes. المفروض كمان ان انا بعمل discussion و analysis لل finding of current research. discussing لل finding بان انا اسأل نفسي why and how should they work، واعمل analysis supported by pictures و graphs و charts and other visuals. كمان اخلي بالي ان المفروض في ال learning transfer يكون ل7 مواد من مواد STEM، وزي ما اتفقنا بتاعت ال current semester. لو اخدنا مثال from my paper عشان اوضح لكم ازاي نعمل discussion للدراسات السابقة. على سبيل المثال انا كنت وجدت انهم استخدموا هذا الفيكتور او البلازميد في ابحاث سابقة عشان يعملوا بيه الكلونينج، ولكن على الرغم ان هو ليه نقاط قوة انه استخدم عن طريق العديد من الباحثين واللي منهم كارسي وروا واند سليمان ايتال، ولكن however في جين كان اسمه BLE كان was unsuccessfully expressed using this vector. ما نجحوش ان لانج ما نجحش ان هو يستخدم الفيكتور ده علشان يعمل كلونينج للجين بتاع BLE. وهنلاقي برضو ان هو اكيد ذاكر سبب ليه طيب هو ما نجحش، فادى افتراضيه this may be because of the eukaryotic origin of the BLE، ان كل الناس او الريسيرشرز دول كانوا بيعملوا كلونينج لجينز من بروكاريوت، لكن ال BLE ده كان eukaryotic origin، وبالتالي ما قدرش او ما نجحش ان هو يعمل له expression في الفيكتور ده. زي ما قلنا ان الجزء الخاص بالليتريتشر ريفيو اند theoretical analysis المفروض ان هو including graphs tables and figures. لو بصينا للفيجر اللي قدامنا المفروض ان احنا ناخد بالنا ان احنا بنكتب التايتل بتاع الفيجر كامل زي ما هو مكتوب في التكست، وبنديله نمبر، والنمبر ده بيكون موجود برضو وعمل له ريفير ليه inside the text. المفروض اخد بالي من الاكس اكسس والواي اكسس ان هما مكتوب عليهم التايتل بتاعهم، وكمان مكتوب اليونت بتاعه الفاريبل اللي بيحصل له تغير، زي مثلا التايم احنا بنقيسه بايه، باور ولا مينت ولا سكند، فلازم اكون موضحه ان انا هنا قايساه عن طريق الاورز. كمان ده انا كاتبه ان هو افتر اندكشن، يعني لو انت بتستخدم الفاريبل ده في وقت او توقيت معين بيتغير فلازم نذكره ونكتبه على الاكس اكسس. نفس الكلام بالنسبه للواي، نفس الكلام بالنسبه لاستخدام التيبلز، بكتب بياخد نمبر وبيكون له تايتل شبه التايتل اللي موجود في التكست، وبرضو لو انا مستخدمه يونتس معينه بكتبها يعني ملي مولر برسنتج. ولازم نعرف ان احنا اي حاجه فيجوال بنستخدمها سواء كانت تيبل سواء كانت فيجر او ايمج المفروض تكون معبرة وكافية ان انا احصل منها على المعلومة كاملة دون الرجوع للتكست. conclusion بتمثل 15% من الريسيرش، contain من 250 ل 300 word. include the research findings which are drawn from the discussion and analysis of the prior research. These findings meet the research purpose and are well developed and applicable within the research scope. Findings are clear and can be used in further research. لو أخذنا مثال على ال conclusions، لو قلت thermostable alkaline phosphatases have many beneficial qualities such as high thermostability, high reaction rates, and excellent resistance to denaturation or microbial contamination. Because of these advantages, there has been increasing attention to alkaline phosphatase from thermophilic bacteria. Recommendation ده بيمثل 10% من الريسيرش، المفروض ان هو ما يزيدش عن 150 كلمة. Recommendations for future research are provided including specific ways the findings could be applied and improved in the future, are practical and directed toward a future research, engineering or policy group.
Recommendations are clearly informed by the research purpose. Literature cited ده بيمثل 10% من البحث، وعلى الأقل المفروض تستخدم 5 مصادر وتكتبهم in text، وهنكتبهم كمان بعد كده في صفحة خاصة بيهم هنسميها reference في الملف اللي أنا قلت لكم عليه، هتخلوه من ال8 ملفات بتوع الوورد اللي في الفولدر اللي كان اسمه research. كمان مفروض ان الانواع او الكاينز بتاعه الريسورسز دي تكون مختلفه، يعني مثلا تستخدم بيبر، تستخدم بوكس، انسايكلوبيديا، هنستخدم ويب سايتس. وكمان الحاجات دي المفروض تكون peer reviewed زي ما احنا ما قلنا. ويا ريت على طول نصيحتي ليكم ان انتوا كل ما تستخدموا اي publication او اي reference لازم تروحوا على طول وتكتبوه في الفايل بتاع الوورد اللي انتم مسمينه reference، عشان في نهاية الريسيرش ما تنسوش ايه هي الريفرنس او المراجع اللي انتوا استخدمتوها. EPA in text citation. ال EPA in text citations consist of the author's last name, publication year, and if applicable, the page numbers. The page numbers are required when quoting and encouraged when paraphrasing. And you can omit the page numbers when referring to a source as a whole. ايه معنى الكلام ده؟ معنى الكلام ده ان علشان نعمل in text citation، فهديكم example. مثلا لو قلنا the author claims that، حطيت quotation، قلت والجملة plagiarism is becoming a bigger problem، وقفلت الكوتيشن تاني. هكتب ال in text citation ازاي؟ هفتح قوسين، هكتب اسم الساينتست اللي هو سميث، بعد كده هيبقى فيه كما، هحط السنة 2014، بعدين اعمل كما تاني، بعدين احط البيج وفول ستوب واحط النمبر. وهنا النمبر اوف البيج بيكون ضروري ان انت تكتبه طالما انت حاطط الكلام between ايه quotations، فلازم تقول للقارئ هو هيجد الكلام ده في انهي صفحة، لان انت حاطط جملة محددة موجودة. as Smith between two brackets 2014 has shown plagiarism is a serious issue for university. انت هنا اتكلمت عن الهول بيبر او الهول سورس، ما عملتش ريفير لبيج معينة، ما اشرتش لصفحات معينة سميث قال الكلام ده فيها، ولكن ده في البيبر كلها كان طالع منها المفهوم العلمي اللي انت توصلت اليه. ففي الحالة دي ممكن انت تعمل omit او تحذف رقم الصفحة ما تكتبهوش. برضو في الاكزامبل ده ممكن تتكتب بطريقة تانية، in مثلا 2014 كما Smith found that plagiarism is becoming increasingly widespread. طيب بالنسبة للبيج بتاعت الريفرنس، هكتب فيها الريفرنس ازاي على طريقة ال EPA فورمات. ان انا لو عندي standard source reference begin with the author's surname، الauthor surname followed by a comma, then the initials of his or her first name، شبه هنا في الاكزامبل حاطط الجي، then full stop، بعدين between two brackets بحط الير بتاعت البابليكيشن. طب افرضوا انا عندي اكتر من author للبابليكيشن ده، هعمل ايه؟ هكتب السير نيم بتاع الاول author واحط كوما، وبعدين احط الانيشيالز بتاعت الفيرست نيم، واحط فول ستوب، بعدين احط كوما، وابتدي اكتب السير نيم بتاع السكند ساينتست، وهكذا افضل احط كوما واكتب السير نيم كاما الانيشيالز فول ستوب كاما لغايه اخر ساينتست. هحط as واقوم حاطه ايه اسمه السير نيم كاما الانيشيالز اوف الفيرست نيم فول ستوب، بعدين between two brackets هحط the year of publication. The APA reference page is a separate page at the end of your paper where all sources you cited in the main text are listed. The references are sorted alphabetically, double-spaced, and formatted using a hanging indent of ½ inch. Use references as a page heading and include a running head
with your paper title and page number. يعني لازم في البداية خالص الصفحة اللي انت هتكتب فيها الريفرنس بتاعتك تظبط الهوامش بتاعتها تكون 1 بوصة 1 inch من كل الجهات زي ما انتم شايفين. كمان يكون فيها running head مكتوب فيه التايتل بتاع الريسيرش بتاعك، ويكون فيها البيج نمبر، ويكون فيه بقى التايتل بتاع البيج ده عبارة عن كلمة ريفرنس. بعدين تبتدي تكتب الريفرنسز بتاعتك وترتبها alphabetically، وتيجي عند كل ريفرنس وتظبط تعمل كده سيتنج للباراجراف بحيث ان انت تخلي ان الفيرست لاين يكون هانجينج، ويكون الهانجينج ده عبارة عن ايه؟ نص انش. تختار ان هو يبقى فيه اندنتيشن نص انش، يعني اول سطر في الباراجراف بتاع الريفرنس يكون هانجينج نص انش عن بقية ايه السطور اللي تحت الفيرست لاين. layout, title, name, size, graphics, tables, photos and other images، ودي بتمثل 15%. The background is white and the font color is black. Use 12 pt times New Romans. Set 1 inch page margins. Apply double line spacing. Insert a running head on every page with paper title only. Indent every new paragraph half inch in first line. Avoid plagiarism لأن نسبة الاقتباس اللي مسموح بيها تاخدها copy وبيست هي 20% فقط. فلازم ان انت تعمل paraphrase او اعادة صياغة، وما ننساش لما نيجي نعمل اعادة صياغة للكلام اللي احنا واخدينه من دراسات سابقة نعمل refer للبيج نمبر بتاع اللي موجود فيه الكلام ده في الريسيرش بيبر. Suggested layout of the research paper: not more than 18 page. Cover is 1 page. Table of contents, table of figures from 1 to 2 pages. Abstract 1 page. Introduction 1 page. Literature review and theoretical analysis from 6 to 10 pages, including graphs, tables, statistics, figures. Conclusion 1 page. Recommendations 1 page, and literature cited 1 page. We reached to the end of this video. I hope that I could help you. Don't hesitate to contact with me, and thank you.